قبل ما نبداو باش تكون لا كونسونطراسيون ديالكم او توب وتفهموا لي كور مزيان. بريميرمون ديروا لي كيت، دوزيامون بعدوا عليكم التليفون، تروازيامون سدوا السوشيال ميديا وعيشوا الكور. ليتس جو على بركه الله. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله فيديو جديد غادي نشوفوا لا لوا جيومتريك. قبل ما نبدا لاغير بلان هنايا ماشي بحال الفيديوهات اللي فاتوا، ما بغيتش نديرو بيض على ود عينينكم باش ما يضركمش البيض بزاف، و ميم طون باش ما تشتوش وتقدروا تكملوا لا فيديو وانتم مرتاحين. داكوغ، نبداو على بركه الله. دونك شنو هي لا لوا جيومتريك؟ غادي نحطوا اولا لي بروف كيف ما كنا قلنا قبل. كتكون عندنا لي بروف لا فاريابل هما اللي كيعطيونا ايدي على لا لوا باش نخدموا. غادي ناخذوا لا ميم بروف اللي شفنا قبل اللي هي بروف دو بيرنولي. هذه بروف دو بيرنولي عندنا لورن اللي فيها كواري صفرين وكواري زرقين. هاد لورن غنهزو منها اون سول بول اللي تقدر تكون يا اما صفراء يا اما زرقاء. سوكسي ايشيك. دابا شنو الفرق اللي غيتزاد في لا لوا جيومتريك؟ اون رينوفل سيت بروف دو مانيير انديبوندونت، يعني دو مانيير انديبوندونت يعني كل ابروف ما غتاثرش على اللي موراها. دونك غنهزو نعاود نرجع، غادي نبقاو نعاودوها حتى نطيحو في لو بروميير سوكسي. هنا فين كاين الفرق. كيفاش؟ باش نجربوا على هاد ليكزامبل اللي عندنا. بحال الا قلتي هنا غادي يقول لك اون تير دي بول او هازار افيك ريميز jusqu'à ce qu'on obtient la première boule blanc jaune plutôt اللي هي سوكسي. يعني غادي نهز المره الاولى، غنبقى نهز المره الثانيه، ما طحتش في سوكسي، ما طحتش في جون، غنطيح في جون غنحبس. دونك هكا دايره لي بروف، كنبقاو نهزو حتى نطيحو في السوكسي. مزيان. دابا شنو هي لا فاريابل اكس؟ شنو هي لا فاريابل اكس؟ سي اون فاريابل aléatoire discrète donnant le rang du premier succès. يعني قبل كان عندنا غير لاشيك كما شفنا هنايا. دونك اكس هي لو رون، الصف ولا الترتيب، ما عرفت كيفاش نقولها بالعربيه، الترتيب فين نوصل لو بروميير سوكسي. هذه هي اكس. دونك فاش كيتوفروا لي هاد لي كونديسيون كاملين اللي شفنا دابا، غنقدروا نقولوا ان لا فاريابل اكس ديالنا تسوي اون لوا جيومتريك دو بارامتر بي. في هاد لوكا ديالنا لو بارامتر بي شنو هو 3 sur 5. دونك هنا اكس تسوي اون لوا جيومتريك دو بارامتر 3 sur 5. داكوغ. دونك هكا غادي نعرفوا راس هادو هما لي كونديسيون باش نقولوا بلي راه خدامين في لوا جيومتريك. سي بون. دابا شنو هي اكس اوميغا؟ كيف ما كنا كنشوفوا قبل في اي بلاصه كنعرفوا اكس اوميغا، يعني اكس اوميغا كاع لي فالور اللي تقدر تاخذ اكس. هنا كاع لي فالور اللي تقدر تاخذ اكس خصنا نعرفوا شنو هي اكس. ها هي اكس. اكس هي la variable aléatoire discrète qui donne le rang du premier succès. يعني le rang du premier succès راه غيبدا من واحد، ما يكونش صفر، ما يمكنش عمري نطيح في السوكسي. غيبدا من واحد جوج حتى لانفيني، لحقاش ماشي ضروري ما تقدرش تعرف فين غيطيح فيك لو بروميير سوكسي. دونك تو سامبلومون راه هي ان ايطوال. سي بيان. دونك حتى لدابا كلشي مزيان. الا بغيتو تدعمونا وتشجعونا باش نعطيو اكثر، ما تنساش انكم ديروا سبسكرايب، جيم لاباج فيسبوك وبارطاجيو هادشي مع لي زامي ديالكم، وهكا ان شاء الله غنفاليديو كاملين. نكملوا دابا في نفس لي بروف اللي عندي قبيله اللي شفنا تو طالور. عندنا واحد لا كيستيون: que signifie P la probabilité de x est égale à k. La probabilité de x est égale à k اش كتعني؟ tout simplement c'est la probabilité، بحال اللي كنقول لك la probabilité d'avoir le succès dans le cas y rond. كيفاش لو كا y rond؟ بحال اللي قلت لك مثلا في هاد لو كا ديالنا درنا لي بروف شويه، فاش نقول لك كالكولي بي دو اكس ايغال 2، بحال اللي قلت لك كالكولي لا probabilité باش هاد الصفره هادي غادي تطيح في لو دوزيام رون. فوالا. دونك لا ريلاسيون في هاد لو كا باش غادي نخدمو راه هي P de x est égal à k pour la loi géométrique. Il y a 1 moins P, il y a la probabilité de succès à la puissance k moins 1 fois la probabilité de succès. Donc, هذه la relation باش نجبد la probabilité d'avoir le succès dans un rang.
مزيان. نشوفوا مثلا اكزامبل في لو كا ديالنا. مثلا قال لك كالكولي لا بروبابيليتي pour avoir une boule jaune après 4 tirages. Donc après 4 tirages يعني 1 2 3 4 يعني après 4 tirages في لو كاتريام تجينا جون. شنو هي البروبابيليتي باش تجينا جون في لو كاتريام؟ غادي نطبقوا العلاقه ديالنا اللي هي بي دو اكس ايكال 4 هي 1 moins 3 sur 5 لحقاش البروبابيليتي دو سوكسي هي 3 sur 5 sur k moins 1 هي 4 moins 1 fois 3 sur 5 وغادي تحسب وغتطلع لك لا بروبابيليتي باش تكون عندنا اون جون ابري 4 تيراج. الوغ بحال اي لوا هذا عنده لي كاركتيرستيك ديالو اللي هما ليسبيرونس و لا فاريونس. شحال كيساويو ليسبيرونس و لا فاريونس؟ الوغ ليسبيرونس دون سو كا ديال اكس، شنو هي ليسبيرونس ديال اكس؟ يعني المعدل ديال اكس بلوتو. شنو هي اكس؟ اكس قلنا هي لو رون فين كيكون عندنا بروميير سوكسي. يعني باش تعرف المعدل اللي غيبقى يطيح تقريبا اللي غيطيح فيه لو بروميير سوكسي سي 1 sur بي اللي هي البروبابيليتي ديال السوكسي. فهمتي؟ دونك في هاد لو كا ديالنا بو اكس في هاد لو كا راه هي 5 على 3. دونك 5 على 3 هي بحال قلتي المعدل اللي غيبقى يطيح فيه لابول جون. ومن بعد لا فاريونس tout simplement راه هي Q sur P au carré هي 1 moins P sur P au carré. هاد لا فاريونس كيف ما قلنا يعني هذه هي تخيلوا معايا ان هذا هو المعدل هو 5 على 3 ياك. يعني اشاك فوا هذيك اكس لي رون اللي غيبقاو يخرجوا لك كيفاش كيفاريو سولون لا موين هي لا فاريونس. دونك لا فاريونس راه هي هادي وغادي تطبق عاوتاني وتخرج لك لا فاريونس. هكا نكونوا سالينا لا لوا جيومتريك. غنشوفوا ان اكزامبل اللي قدرنا لي زيكزارسيس باش نزيدو نفهموا اكثر. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.